അസ്സലാമു അലൈക്കും. ഇന്ന് പരിചയപ്പെടുത്താൻ പോകുന്നത് മടവൂർ ശൈഖനാര പേരിലുള്ള തവസ്സുൽ ബൈത്താണ്. ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് നഹ്മദുല്ലാഹൽ മുജീബ കുല്ല ദഅവാതിൻ ലനാ ലാ ലനാ റബ്ബു സിവാഹു ഇന്നഹുൽ ബർറുൽ അലീ ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് റബ്ബുനാ സ്വല്ല വസല്ലമ കുല്ല ഹാലാത്തിൻ അലാ അഹ്മദൽ ഹാദി വആലിൻ വസ്സുഹാബി വൽ വലി ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് നഹ്നു നദ്ഉ റബ്ബനൽ കരീമ ഫീ തവസ്സുലി വസ്തിആഥാതിൻ ബിഉർറതി ഐനിനാ മടവൂർ വലി ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് أدرجونا النصر والفتوح في أمورنا سيما في أمرنا بجاهكم مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله إننا نأتي إليكم للإزاحة ما بنا شدة ثم عافة يا شيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ليس خسران لمن آتى إليكم طالبا بل بمطلوب له قد فاز يا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كم مريض قد أتاه كامل الشفاء بكم ليس بالعلاج بل بالقول يا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كل إفريد وشيطان وجن مارد أذهبا ونجنا يا قطبنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كم كروبات كشفتم عن هزين تائه فاكشفا عنا الردى يا شيخنا مدبور فلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله فرجا عنا الأذى وكل ما يئيبنا في الدنا وفي المعاد شيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كنت كهفا حاميا لمن أتاكم لاجئا
كنت فينا ناصرا يا سيدي مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أعطنا منك الإعاثة عند كل هولنا صب فينا الأمن منكم شيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أنت أستاذ لنا أم شيخنا فما لنا منهما حسبك رشد منك يا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ربنا اللهم أوصلنا إلى مأمولنا وارحمنا دائما بشيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله واهدنا نهج الهدى وهب لنا رضوانك كل حالات بحق شيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله آتنا أمنا عظيما وسرورا إذ يجي ملك الموت بحق شيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سلما سلامنا من اللعين وشره حال فرعة روحنا بل أسئدنا بالولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بشرنا بالجنان باليقين آتنا كلمة التوحيد سالمين بمدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وف عنا لجواب الملكين بالرضا كلنا رحماننا بشيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله واهدنا نهج الهدى وهب لنا رضوانك كل حالات بحق شيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله آتنا أمنا عظيما وسرورا إذ يجي ملك الموت بحق شيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سلما سلامنا من اللعين وشره
حال فرعة روحنا بل لسئدنا بالولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بشرنا بالجنان باليقين آتنا كلمة التوحيد سالمين بمدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وفقنا لجواب الملكين بالرضا كلنا رحماننا بشيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ثم سلم يوم بعثتنا عدا للموقف خففا حسابنا بشيخنا مدبور ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ربي سلم هذه أمة عن زلع القدم حين جاعوا للصراط فنجينهم يا علي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ربنا اجمع كلنا في دار جنات النعيم بشفاعة سيد الكونين فضلا يا ولي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله ربي صل على الرسول سيد الرسل الكرام مع سلام دائما والآل يا من هو جلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله